صباح ربي ومن بعد. ايه ربطها ست دير طريق هكذا كيما راه. السلام عليكم زبائننا الكرام ومتتبعينا الاوفياء، اهلا وسهلا ومرحبا بكم في بازار الاميرات. toujours مع جديد، toujours مع l'affaire. جبنا لكم بضاعة ما شاء الله، روبات تاع نساء، اسعار راح تكون ما شاء الله. جبنا لكم ثاني قش les bébés، راه دخل ثاني سلعه ما شاء الله. هاي tissu ثاني ربي يبارك. كاين بيجاما تاع بنات، قش ولاد، قش بنات، جبنا لكم روبات. بارطاجونا live، خبروا جوانيكم، خبروا la famille، رانا toujours مع جديد، toujours مع l'affaire. كاين روبات هذم ما شاء الله، tissu تاعهم قوة ربي يبارك. زيد فتحنا هذم، زيد افتح هذه الملف شوف. صح هكذا صح. شوفوا روبات ما شاء الله، tissu قوة، motif قوة. بارطاجونا ال live خوتي باش نعطيكم كامل واش راكم. اصبر دقيقة برك. روبات ما شاء الله. زيد فتحنا موديل واحد اخر. هذم ب les tailles خوتي، هذم راهم ب les tailles، فين بزاف les motifs. هذا موديلات ما شاء الله، السعر تاعهم راح يكون 100,000 برك. هذه الروبه 100,000. كاين les modèles بزاف. فتحنا هذا الموديل، هذا الموديل هاي لك. شوف ال motif هذا قوة ربي يبارك. كتان تاعهم قوة خوتي، كتان تاعهم ما شاء الله. هاي تجيب les tailles في حتى 3 XL، من ال M 3 XL. موديل ما شاء الله. هذه تاع الريشه، هذه 100,000 خوتي، 100,000 برك. زيد افتحنا حبه. زيد في هذا ال couleur ثاني، هاي ليك في هذا ال couleur، فيها ال bleu ciel، فيها ال gris. هذه هاي لك موتيفات ما شاء الله. زيد افتحنا الموتيفات. شوفوا هذه ثاني ما شاء الله، هذا motif خلاف. السلام عليكم. وعليكم السلام، مرحبا بك، اهلا وسهلا بك. بارطاجيو لنا live. كيما هذه double XL خوتي، motif تاعها ثاني قوه، ربي يبارك، 100,000 برك. زيد اعطيني les couleurs تاعها. زيد فتحنا هذيك الباج، فتحنا الباج ها صح. زيد موتيفات ما شاء الله، tissu ربي يبارك. هذه 100,000 خوتي، 100,000 برك. زيد اعطيني les couleurs تاعها. سمو طلع لي هاد المسيريات اللي هيك، نخدمو خدمة زين صح. زيد صح، زيد شفت لي الحزام تاعهم برك. اطرح هذه في الارض، فرش هذه في الارض، هذه فرشها. صح، اعطي لها الحزام تاعها، حط لها الحزام تاعها، حط لها الحزام تاعها تما. كيما هذا الموديل راهو ب100,000، هذا الموديل ب100,000. les couleurs تاعو هام ليك، فيها ال jaune هذه، فيها l'orange هذه بال bleu ciel، عندكم فيها الباج، عندكم فيها هذه ال mauve ب noir، وكاينه هذه l'orange تاعها، فيها les couleurs ما شاء الله. ال prix تاعهم 100,000، فيها les tailles من ال M حتى ل 3 XL. جبنا هذا الموديل. زيد زيد فتحنا هذه، افتح حبه برك، نسحب بالحبه برك. ام بناتي صباح الخير، صباح النور، اهلا وسهلا بيك، مرحبا بيك. الاء الرحمن تبارك الرحمن، ربي يبارك فيك، مرحبا بيك. وعندنا قش les bébés، عندنا قش les bébés جديد ما شاء الله، دوكا نلحقوا ليه. حرك فرشه في الارض، اعطيني ال série تاع وراه. كاين هذا الموديل ثاني ما شاء الله، موديل ما شاء الله. هذه ثاني ب les tailles كيما هذه double XL بالحزام تاعها. عطيني نحط لها الحزام تاعها، هاوليك الحزام تاعها. هذه ما شاء الله les couleurs، كاين هذا ال couleur، كاين هذه ثاني تجيب الباج، الورده تاعها في ال bleu، كاين هذه الورده تاعها تجيب في ال vert، وهذه في ال bleu. motif ما شاء الله 100,000. اجمل ال série هذا. اروح محمد فتحنا الموديل هذا، فتحنا الحبة الأولى. زيد فتحنا دي محمد، فتحنا لبعضهم برك. على قداه تغلق من فضلك؟ صلاة المغرب إن شاء الله. صباح الورد، صباح الخير، مرحبا بك، الله يبارك فيك. عمي عيسى الله يبارك ما شاء الله، مجيد زين ربي يفتح عليك، امين واياكم. تحياتي لعمي عيسى حجوج الزين، ربي يحفظه ان شاء الله. و grande dédicace بازار الاميرة عين سطيف، ربي يحفظك عمي عيسى حجوج الزين، ربي يحفظك. وراه الحزام تاعه، حط له الحزام هاوليك. كاين هذا الموديل ثاني قوة، motif ما شاء الله، tissu ربي يبارك. هذه ثاني تجيب les tailles كيما هذه taille L، هاو الحزام تاعها ما شاء الله. عندكم فيها les couleurs هم ليك ما شاء الله. هذه ال prix تاعها خوتي 100,000، هذه ال prix تاعها 100,000. شوفوا ال couleur هذا شحال باهي ما شاء الله. ام دعاء صباح الخير، صباح الخير، مرحبا بك. هذا motif ثاني ما شاء الله، السعر تاعو 100,000 خوتي، السعر تاعو 100,000. زيد فتحنا ال motif الاخر. فتحنا ال jaune، روح تحت هذيك، روح حط في الارض، حط في الارض، نخدمو في الارض خير. صحيت. شوفوا هذا الموديل شحال باهي، هذا ثاني بسم الله ما شاء الله، موديل ما شاء الله. هذه كيما هذه double XL، كيما هذه double XL. موديل ما شاء الله. هذا ثاني السعر تاعو راح يكون 100,000، هذا السعر تاعو راح يكون 100,000. فيها ال rose، فيها ال jaune تاعها ثاني ربي يبارك، في هذا ال couleur beige clair هذه ما شاء الله. هاي ليك ال noir تاعها doublé، هذه في ال bleu، هذه في ال noir، هذه في ال bleu l'échantillon، هذه في ال noir. اجمل الموديل هذا. زيد صح، زيدنا الموديل الاخر هذاك وقيلا فتحناه، فتحناه هذا صح، فتحنا هذا، فتحنا ال jaune الاولى. محمد ارواح. ربي يبارك، يبارك فيك ام جيهان تحفة، ربي يبارك فيك، ربي يحفظك ان شاء الله. يهبلوا، مرحبا بك، اهلا وسهلا بك. بارطاجيونا live برك، دعمونا بال partage، وراه عندنا سلعه ما شاء الله في les bébés. كاين هذا ال motif خوتي، هذا motif ثاني قوة ما شاء الله، هذا ثاني قوة ما شاء الله. هذا ثاني السعر تاعو راح يكون 100,000. les couleurs عندك ال bleu، عندك ال jaune، وعندك ال bleu، وعندك هذا البوردو، وعندك فيها الباج تاعها هاي ليك ثاني ما شاء الله، وعندك ال bleu vert. كامل les couleurs ما شاء الله، كامل les couleurs ما شاء الله. هذا السعر تاعو 100,000. زيد محمد شوف كرتونة من كراطن جملناه بنات، فرغنا كرتونة ما شاء الله. ها اعطيني ال série تاعو. كاين هذا الموديل، هذا موديل 100,000 خالتي. هذا الموديل ثاني ما شاء الله، هذا ثاني موديل بالحزام تاعو، هاوليك الحزام تاعو. les couleurs فيه ال bleu، فيه ال noir، في هذه ال rose وال blanc ثاني. هذا ما شاء الله ال couleur هذا. جبنا قش عيد البنات ان شاء الله باذن الله. هذا الاسبوع ان شاء الله راح يكون جديد، هذا الاسبوع راح يكون جديد فيما يخص ملابس تاع العيد، هذا الاسبوع بحول الله. هذه هام les couleurs تاعها، فيها ال bleu nuit وفيها ال rose، فيها بزاف les couleurs. 12 خالتي هذه. زيد فتحنا الموديل هذا، فتحنا ال bleu. هذاك التان ماشي لاختي، هذاك التان. الله يفتح عليك خالتي. هاك ها الحزام تاعها. شوفوا لنا هذا الموديل شحال باهي، هذا ثاني ما شاء الله، هذا ما شاء الله. هذا ثاني يجيو فيه les couleurs بزاف، عندكم فيها bleu nuit، عندكم فيها البوردو، عندكم فيها ال rose، عندكم فيها bleu ciel، هذه ثاني بوردو، وهذه rose. السعر تاعو 100,000. les tailles راه متوفرين. ام جيهان الله يبارك، يبارك فيك. نعيم بقداه قلنا لكم 100,000. بشحال خويا؟ قلنا لكم 100,000. ما يشربش هذا ال tissu تاعو ما شاء الله. روحوا لهنا وتشوفوا ال tissu تاعهم عن مباشر، ال tissu تاعهم قوة ما شاء الله. زدنا ذاك ال motif، زدنا ال motif هذا، راه مازال موديل هذا ثاني، راه مازال هذا قوة، هذا تاع الريشة صاي. فتحنا الموديل هذا. هذا ثاني motif ما شاء الله، هذا ثاني motif ما شاء الله. les couleurs تاعو كامل شابين، هذا les couleurs تاعو كامل ما شاء الله. هذا ثاني السعر تاعو 100,000 خوتي، السعر تاعو 100,000. قوة ربي يبارك. خاي اجملوا لنا الروبة، اجملوا لنا الروبة نفوتو les bébés. هاي محمد نفوتو les bébés. زيد عطينا الشورت هذا نشوف. عندنا les shorts تاع les bébés ولاد ما شاء الله ربي يبارك، تاع بحر يديبري بيه، يلبسوا مع تريكو. قوة قوة، ال tissu تاعهم قوة ما شاء الله، قوة ربي يبارك. هذا السعر تاعو 50,000، هذا السعر تاعو 50,000. رجعنا محمد شوف هذا. زيد عندنا هذه البيجاما، كاينه بالشورت وكاينه بال fuseau تاعها. قوة ثاني ما شاء الله، tissu ربي يبارك، les couleurs les modèles les motifs. هذه راهي فيها بزاف، فتحنا لكم عينات برك باش تعرفوا واش راه كاين جديد. على كل حال راهم فيها بزاف les modèles، كيما هكذا موديل، كيما هكذا موديل، كيما هكذا موديل. عينه برك فتحنا لكم. شوفوا هذه شحال باهيه، قوة ربي يبارك. هذه تاع بنات صغار، هذه السعر تاعها 75,000، 75,000 ما شاء الله ربي يبارك. هذه 75,000. رجع هذيك لهنا، وهذه هاي هنا تاع 75,000. زيد عندنا هذه بيجاما تاع بنات ثاني، هذه بالشورت تاعها. هذه ما شاء الله، هذه فيها les modèles، هذه فيها بزاف les modèles. هذه تلبس من 8 سنين حتى ل 6 سنين، من 8 سنين حتى ل 6 سنين، من 8 سنين حتى ل 6 سنين. هذه السعر تاعها خوتي 100,000، هذه السعر تاعها 100,000. تجيب القفله كامل بالقفله، بيجاما ربي يبارك. زيد عندنا التريكو هذا، هذا التريكو فيه les couleurs تاع بنات ثاني، tissu قوة خوتي. هذا السعر تاعو 45,000، 45,000. هذا السعر تاعو 45,000، هذا السعر تاعو 45,000. تريكو تاع بنات. هذه السلعة راح تلقاهم متوفرة في بازار الإمارات رقم 1، كذلك بازار الإمارات رقم 2. هذم 45,000. زيد صحيح هذم، خليهم هكذاك، خليهم هكذاك دوك نريقلوهم. اصبرني دقيقة برك. جملنا هذيك الروبة. زيد عندنا هذه تاع les nouveau-nés، هذه 3 pièces خوتي، هذه راهي 3 pièces، هذه 3 pièces تلبس من العام حتى العامين، من العام حتى العامين. هذه راهي 3 pièces وربي يبارك. عندنا فيها البنات وعندنا فيها الاولاد، عندنا فيها بنات وعندنا فيها الاولاد. السعر تاعها 100,000، 3 pièces. شوفوا التريكو تاعو شحال باهي، بالقفله، فيها grenouillère وفيها سروال، 3 pièces. السعر تاعها 100,000. ال bleu هذه ثاني ما شاء الله تاع ولاد، قوة ربي يبارك. افتح لنا محمد هذه، افتح هات شوف، افتح لهم باش نورو لهم direct بلي 3 pièces. هاي ليك فيها grenouillère، فيها شورت وفيها تريكو تاعها. هاوليك 3 pièces، قطعة زوج ثلاثة كيما هكذا ensemble و grenouillère. هادو يطيحوا لكم 100,000. les couleurs هام ليك فيها. شدنا محمد شوف هذا صح، فيها تاع بنات هكذا. هذه ثاني بناتي ما شاء الله. كاين هذه تاع ولاد ثاني موديل خلاف، prix 100,000. زيد محمد حقنا لهذه تاع la femme، افتحنا شوفوا تاع la femme. كاين هذه البيجاما تاع نساء، هذه بيجاما تاع نساء كبار. كاين اللي بال pantacourt، كاين سروال pantacourt، سروال هذا كيما هذه pantacourt. زيد فتحنا هذيك محمد، هذه pantacourt وكاين سروال، والله كاع pantacourt. شوف هذه كاين السروال وكاين pantacourt. ماما هذيك pantacourt حطها ثم. كيما هذه pantacourt خاوتي، هذه تاع نساء تاع كبار، قوة قوة ما شاء الله. فيها les modèles بزاف. هذه كاين هذا الموديل ثاني قوه، ربي يبارك، ب les tailles. هذه راهي ب les tailles. هذه السعر تاعها 100,000. هذه بيجاما 100,000، هذه بيجاما 100,000. هاي ليك 100,000. المهم راه فيها les couleurs، فيها les motifs، فتحنا لكم عينات برك. هذه 100,000. رجعنا هذه محمد، حط لهنا باش نديرو لهم فوطوات برك. زيد فتحنا هذيك ال sachet. زيد راه جبنا لكم بيجامات هذم، بيجاما هذه حتى ل 6 سنة. هذه 95,000، هذه موديل هذا 95,000، وعندنا موديلات 85,000. هذا 95,000 بيجامات هذم 95,000، هذم 95,000. كاين هذا متاع ولاد، هذا عندنا فيهم بزاف les couleurs، هذا بزاف les couleurs يختلفوا في les motifs، هما كامل يجوا هكذا des côtés. وشنو les motifs يختلفوا، les motifs راهم يختلفوا، فيها ولاد وفيها بنات، عندنا فيها ولاد وعندنا فيها بنات. هذه السعر تاعها 50,000 خوتي، 50,000 برك. tissu تاعهم ما شاء الله. انا فتحنا لكم عينه برك، l'essentiel راهي فيها les motifs. السعر تاعهم 50,000. زيد محمد هذيك شفنا ال sachet هذيك، افتح افتح نورو لهم، افتح وراهم. هذيك 75,000 فيها les modèles خالتي هذيك. عندنا تريكو هذا 60,000، هذا 60,000، فيه ولاد فيه بنات، فيه ولاد فيه بنات، 60,000 برك. نعت لهم محمد، نعت هذا 60,000، فيها ولاد وفيها بنات. motif ينسيك في motif. فيها ولاد فيها بنات. وراهي خالتي 75,000 فيها بيجاما. هذيك 50,000. هذا التريكو 60,000 خوتي على بعضها 60,000. عندنا بزاف بزاف كيما les sachets تلقاو فيها بزاف les motifs. صاي محمد عينات برك. زيد نفتح لهم هذاك تاع 20,000. روح تشوف محمد، فتحنا هذا الشوال. هات شوفي، هذه عامين. باه يا خالتي هذيك شفتي ال tissu تاعها كيفاش؟ معليش الضيق يصيرهم ما نرجعولك ماشي مشكل. عطيلو برك عاد تدي لك ال prix برك. ها والله باهي هذه قوة، قوة ما شاء الله. دير ال prix بال 75,000. هذه les boxers، les boxers تاع رجال ثاني. اصبر شوف les boxers تاع رجال، افتح نشوف. افتح série برك، série واحد برك. وراهي خالتي هذيك، عطيني نشوف، عطيني نشوف. les boxers تاع رجال 20,000. 90,000. 90000. Les boxers تاع الرجال 20000، 20000. وهذا الاسبوع راه عندنا جديد فيما يخص طابق ملابس النساء. عندنا راح نجيب لكم جديد في طابق النساء، وعندنا جديد قش العيد تاع بنات ولاد. هذو les boxers تاع الرجال 20000، 20000 برك، 20000 برك. صاي عينات برك محمد، هذا 20000. رجعوا الشوال تاعو. المهم زبائننا الكرام، بعد صلاة الظهر بإذن الله راح كاين live فيما يخص، حندير لكم شوية les promotions في ال baskets، وحندير لكم جديد في الصباط. المهم ما تنساوش ديروا لنا j'aime و partage. تحياتنا لكم، ربي يحفظكم ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.